عندنا شيء قال له فرقعة الأصابع، طقطقة الأصابع هذه طقة زين، سواء سحبة أو سواء فر زين. وايد في معتقد انها يعني تسبب ضعف حق اللاعبين، حق قبضة ايدهم لما حق القوة مثلا، وفي يقول انها تسبب انتفاخ بالمفاصل تصير كبيرة ضخمة شكلها بشكل، وفي اللي يقول انها تسبب روماتيزم مع المدة، وفي يعني يقول انها يعني تسبب وايد اسمع بلاوي زين. هل هذا بالفعل صحيح؟ زين. الدراسات الموجودة تقول في دراسة مثلا سويس ميديكال جورنال، ذكرت دراسة موجودة تحت أنا أحطها بالشرح، تقول إن ما في، لما سووا دراسة في طقطقة الأصابع ما في أي دليل يشير على أنها مضرة للأصابع. حتى أن في دكتور، وهذا أنا أذكرها تحت بالدليل الاستدي أذكرها تحت، إنه يقول 50 سنة يطقطق أصابع إيد اليسار وهذه ما يطقطقها، ويسوي دراسة عنها، يقول ما تغير أي شيء، نفس الأمور زين. فإذا هي ما تسبب هذه الأمور كلها، ما تسبب لا ضخامة لا عوار، ولا تسبب روماتيزم، ولا تسبب ضعف للأوتار وما تقدر تتمرن الحديد، هذا كلها ما هو صحيح زين. يبقى أن شنو سبب الطقطقة؟ واحد يقول لي أوكي كابتن شنو طقطقة؟ في السابق كانوا يعتقدون الطقطقة هو بسبب الأوتار الموجودة تتحرك من مكانها، حركة الوتر مع العظام يطق الصوت، هذا يقولون هذا سبب. والسبب الثاني يقولون انه هو عبارة عن فقاعات نيتروجينية موجودة داخل، لما تحرك تسوي هالفقاعة هذه تنبط الفقاعة وتطلع صوت. طبعا لا هذا ولا هذا صحيح، لأن في دراسة سنة 2015 سووا بالأمراي، سووا دراسة هذه وصوروا، وأنا أذكرها تحت موجودة والدراسات تحت زين، فمرجع لكم. فبالأمراي صوروا وشافوا شنو السبب هذا الصوت اللي يطلع من الطقطقة. تبين شيء قال له نيجاتيف بريشر، اللي هو الضغط السلبي الحادث، لأنه مو تضغط لا أنت قاعد تسحب، فيسبب إلى وجود الكافيتي اللي هو الفجوة. فالفجوة هذه تطلع، وجود هذه الفجوة هذه، طلعت الفجوة هذه تطلع الصوت، مثل لما تفتح بطل بيبسي ولا شيء قبل تفتح بطل يطلع صوت، شلون كذي؟ هذه الفكرة مالتها. ودراسة في 2018 قالوا ان السبب هو التحرك البارشل كولابس اوف كافيتي، اللي هو يعني انهيار جزئي للفجوة يسبب هذا الصوت. دراسات كثيرة طلعت زين، كلها تقول ان يشوفون سببها وكذا، تبين كلها نفس الشيء، ويقولون تحتاج حتى تملي هذه، يعني الفجوة هذه تكون متروسة وتكون طبيعية ترد مثل ما كانت، تحتاج إلى 20 دقيقة. لذلك لما تطق صبعك بعد 20 دقيقة يلا تقدر تطقها مرة ثانية، ممكن تطقها بعد 10 دقائق ولا 15، بس مو قوية، تبي طقة قوية حيل يبي لك 20 دقيقة زين. فهذه الفكرة. فإذا هذا ينفي كل الإشاعات أو الخرافات اللي تقول ما يطق أصابع، لا طق أصابعك مو زين وكذا، احنا نطقها تحس براحة زين. يا أخي ايش حاجة تمنع عنا من الراحة؟ طق عليك بالعافية، طالما انه ما في أي دراسة تبين انه مضر.